نختمها. فجلست عائشة رضي الله عنها تبكي حتى قالت: أظن أن البكاء فالق كبدي. وكانت النساء يأتين إليها ويطمئن النساء عائشة رضي الله عنها فيما يعلمان عنها من خير. وكان عمر رضي الله عنه له موقف مشرف في هذا: يا رسول الله، أوليس الله قد زوجك إياها فيما رأى؟ فإذا لا يختار الله لك إلا الأطهر والأفضل والأنقى. وهنا يؤكد أن الإنسان لا يشك، لا يفتح باب الشكوك والوسائس عليه، ولا على نفسه، ولا على زوجه، ولا على أولاده، ولا على أحد من محبيه، إلا ببينة وثقة وتثبت تام. ولا يفتح باب الوساوس، لأن بابها خطير قد ينتهي بالانفصال والانفصال. إلى أن الرسول بعد ما صلى الله عليه وسلم بعد ما تم شهر جاء إليها. شوف، شهر من الهجران ما هو سهل على الزوجة، يعني قوي جدا، ويدخل ويقول كان عائشة ويناديها بالحميراء ويحبها، فيقول لها: كيف هاتيك؟ يقول بريئة: كيف هاتيك؟ فكان هذا في نفسه. وأيضا لا زال المجتمع في المدينة في صخب من هذه الفرية وإفك، والمنافقون يتنادون في كل محفل بالطعن في هذا العرض الشريف. الحاصل أن الرسول عليه الصلاة والسلام جاءها قال: يا رسول الله، قال لها: يا عائشة، حمد الله وأثنى عليه وصارحها بكل شفافية كما يقولون الآن: إنه قد بلغني عنك كذا وكذا، فإن كنت بريئة فسيبرئك الله، وإن كنت علمت بذنب فاستغفر الله وتوبي إليه، فإن العبد إذا اعترف بذنب ثم تاب الله عليه. قالت: فلما قضى، يعني يا رسول الله صلى الله عليه وسلم، مقالته، قلص دمعي حتى ما أحس منه قطرة. يعني خلاص ما عاد بقي في دمع من كثرة بكاء. قالت: والله ما أدري ما أقول يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقالت لها أمها: أجيبي. قالت لأمها: أجيبي عني رسول الله. دائما الإنسان اللي عنده ثقة وما وقع في أي مشكلة ولا ريبة ما عنده في حديث الناس. قالت عائشة لأمها: أجيبي عني رسول الله صلى الله عليه وسلم، فما أدري ماذا أقول لرسول الله صلى الله عليه وسلم وأنا جارية حديثة السن. قالت: والله ما عرفت إلا أني بريئة، والله يعلم أني بريئة، ولئن قلت إني بريئة لن تصدقوني، ولكن ما أقول إلا كما قال أبو يوسف: فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. فصبرت وصابرت رضي الله عنها حتى جاءت البشرى. ولهذا أيها المكروه، أيها المتعرض للبهتان، أبشر بخير، فإن الفارج الله، ولرب ضائقة يضيق بها الفتى ذرعا وعند الله منها المخرج، ضاقت فلما استحكمت حلقاتها فرجت، وكنت أظنها لا تفرج. وعائشة بعد هذا الكرب وهذه الشدة والكلام يأتي الفرج من عند الله عز وجل. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم عندها، فحصل أنه تصبب عرقا من نزول الوحي عليه، فكان أول كلمة بعدما أفاق من الوحي ضحك وقال: يا عائشة، أول كلمة: أبشري يا عائشة، أما والله فإن الله قد برأك. فقالت لي أمي: قومي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. قلت: والله لا أقوم إليه. شفت الثقة التي عندها، هي بريئة ومظلومة تعتبر، فاعتمدت على ثقة الله، على ثقتها بربها، وأيضا تزيه الله لها: وإنما أحمد ربي الذي نزل براءتي من فوق 7 سماوات، إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم. في هذا الحديث الحقيقة دلالات وفقه أحد والله كأنك تعيش اليوم من كثرة أحاديث الإفك والبهتان. فاطمئن أيها المسلم كما اطمأنت عائشة
وتبرأت من فوق 7 سماوات، وعامل الله بعدله من لا زال يقذفها ويطعن فيها إلى اليوم من مذاهب خالفت أهل السنة وطعنت في بيت النبوة وطعنت في أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم. فأعف لسانك أيها المسلم عن أعراض المسلمين كافة، وعن أعراض بيت النبوة وأزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومنها أيضا صبر، فائدة الصبر لمن ابتلي، لأن عاقبة الصبر الفرج. نسأل الله عز وجل. وأيضا موقف النبي وموقف أبو بكر من مصطح، وأيضا كرمه رضي الله عنه وعفوه عنه. ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ ألا تحبون أن يغفر الله لكم؟ قال بلى رضي الله عنه، فعفى عن مصطح رغم خوضه في الإفك. وهذا ينبغي أن يذكر أنه لا يجوز الخوض أبدا مهما جاء، ولا سيما ما يأتي لك عن ولاة الأمر، عن العلماء، عن أفاضل الناس. أن يصدق أراذل الناس في أفاضل الناس. ويا أيها المتسورون أمام قنوات التواصل لتقرأوا الغثيان والإفك في أعراض المسلمين، اتقوا الله ونزهوا أسماعكم وأقوالكم كما نزهتم أيديكم وأناملكم، وأقبلوا على حفظ أوقاتكم وكرامة أهل العلم والفضل فيكم. نسأل الله أن يصلح أحوالنا وأحوال المسلمين، وأن يكفينا والمسلمين شر الأفاكين وأهل البهتان والكذب الذين يريدون أن يبثوا الفرقة وأهل النفاق بين المسلمين وبين المتحابين والمتوادين.